تليفون سي حمدي عطاف يعيط لوزير الخارجية الفرنسية، يقول لها نأجلوا. وقتاش؟ كاترين كولونا اندهشت، كيفاش هذا؟ قال oui parce que كاين عندنا امور ماذا بينا ناجلوها. ما عطاهاش السبب، ما عطاهاش السبب. السبب اللي حصلنا عليه حسب مصادر مقربة جدا جدا لدوائر القرار في الجزائر، يقولوا انه العسكر بعد ما راح الوفد الفرنسي طلبوا من تبون، قالوا واش شوف شنقريحه، راح له قالوا واش كاين في هذا، هذا له كذا، واش شنقريحه ماهوش في ال voyage الاولى. العسكر جمعوا ما بيناتهم، قال ما كانش، ما يروحش. وعلاش؟ alors راحوا هضروا معاه. اول حاجة يقولوا له، يقول له احنا كاينه زيارة لموسكو وزيارة لباريس، من المفروض نبداو بموسكو، موسكو صحابنا الروس، ما يجيش نبداو بباريس. على هذه اللي ماذا بيك ما تروحش. شوف يعني صحاني من المفروض هذا يقولوا له من قبل. ونذكر انه صح كان مطروح موضوع موسكو وباريس في شهر ماي، وكنا نقولوا اماهي اللي يبدا بها الاولى، يبدا بموسكو ومن بعد يمشي لباريس يمحي زيارة موسكو، ولا يمشي لباريس بعد يمحي بها بعد موسكو يمحي زيارة باريس. وهي الحكاية ماهوش مبرر، يعني نقول لكم شنو اللي قالوا، المبررات اللي عطاوها التبون، ندير لكم وحده وحده. قالوا انه يلزم نعطيو الاولوية للروس لانهم اصدقائنا وحلفائنا وكذا وكذا وكذا، وبالتالي ما يلزمش تروح لباريس من قبل. الثانية يقولوا له انت تروح ما عندكش يعني الشيء اللي راح تروح، ما كاش ملفات، ما كاش ملفات. ويقولوا له الفرنسيين ما يلزم نشوفوا معاهم موضوع التلوث تاع الأماكن اللي تم فيها تجارب نووية أثناء الاستعمار. يلزم فرنسا، يلزم ندرجوا هذا الملف وفرنسا باش تحلنا على هذه، لازم نأجلوا الزيارة باش نوجدوا هذا الملف. وملف آخر هو تاع الأرشيف، ديما يجبدوا حكاية الأرشيف.